كوكيز بلا سكر، كوكيز بدون دقيق ابيض، كوكيز بمواد طبيعية بلديه لوليداتكم، باش هاد العطلة ان شاء الله يدوزوها وليداتكم بصحة وبسلامه. ونحاولوا نوفروا لهم داكشي ديال الحلويات ديال الزنقة نحضروها في الدار. هذا هو الفيديو ديال اليوم اللي كنتمنى انكم قبل ما تبداو الوصفة تزيدوا تدعموا اختكم ام نور باللايكات ديالكم، بارطاجيو الفيديو، واكيد انا في انتظار تعليقاتكم. اللي ما قدرش دير تعليق دير غير وريده ولا دير غير نقيطه باش تزيدوا تدعموا هذا المحتوى الهادف والمفيد. الله يجازيكم بالخير. مباشرة الفيديو، مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا لكم، واخا غادي نضحك كتقتلني بنتي بالضحك، ولكن غنكمل ما غنقطعش. عرفتي شحال من قطع قطعنا. المهم اذا رجعنا لكم من جديد، فيديو جديد، غادي نحضر واحد النوع ديال قتلتني بنتي بالضحك، واحد النوع ديال les cookies. المهم من الصباح حنا كنصوروا وكنعاودوا نصوروا وكنضحكوا وكنعاودوا نقطعوا. قلت لها دابا ما تقطعيش صافي. دابا هنا عندنا الزبدة البلدية، تقريبا هنا شي 300 غرام او 350 غرام ديال الزبدة البلدية. غادي نضيفوا ليها سكر التمر. يلا زيدي ليا سكر التمر. شحال؟ ديري تقريبا شي 5 ديال المعالق. سكر التمر يلاه درتو معاكم في القناة، ولكن راكم عارفين هاد الفيديوهات المفيدة راه ما كاين لا مشاهده لا والو، يعني كي لحتو في القناة بقى لاصق في بلاصتو. فبزاف من الاخوات كيدخلوا كيقولوا لي كيفاش درتي سكر التمر، مع اني لحتو وعاودت لحتو. اذا كيف ما قلت لكم انا غنبدا نخدم. شوفي بقاي تزيديني، غادي نبداو نخدموا الزبدة على شكل pommade. غير زيدي زيدي، درت 5. زيدي زيدي، انا عيني ميزاني. الزبدة يمكن غتزيديني الزبدة نور، جاتنا قليله الزبدة هادي، تزيديني الزبدة. المهم انا دابا ملي بديت كنخدم فيها حيت بنتي اللي عطيتها صوبت ليا، كنبقاو نخدموا الزبدة مع سكر التمر باش نشكلوا واحد بحال pommade. زيديني الزبدة عاد نكملوا. وشي زليفه فاش نديروا البيض نفقسوا، لان البيض بلدي يقدر شي وحده تكون خاسرة. يلا سيري بنتي. اذا كما كتشوفوا غادي نبقى خدامه بحال هكا، كنخدم مزيان الخليط. الملحة حطيتيها صافي، بنتي هي اللي حطت ليا المقادير. اذا هنا كيف ما كتشوفوا درت واحد شوية ديال ال vanille. هنا غادي نبداو نديرو البيض البلدي. بنتي غادي تبدا دير ليا في البيض، ديري ليا 4 عاد نخدمهم، 4 ديال البيضات. الزبدة تقريبا راه درت شي 400 غرام، 400 غرام ديال الزبدة خدمتها بسكر التمر. هنا 4 البيضات، عندي البيض صغير اختاريت ندير 4. voilà زيدي وحده هكا. اذا دابا غادي نخدموا الخليط مزيان كيف ما كتشوفوا. غادي نخدموا، باقي مازال المقادير، مازال باقا لنا الملحة. وعاد غادي نشوف هاد القياس شحال غتدخل لينا ديال الفرينة. اول حاجة غادي نخدم مزيان هاد البيض مع هذا، مع الزبدة مع السكر. نحاولوا نخدموه مزيان حتى يتجانس لينا الخليط. هانتوما كما كتشوفوا وغادي نشوف هنا شحال غادي يدخل ليا من زلافه. غادي تعبر ليا بنتي ان شاء الله بالزلافه الدقيق. وغادي نبدا نزيد الدقيق. عاد غادي ندير واحد الرشه ديال ضروري الملحة في كوكيز. الملح هي اللي كتوازن لينا المذاق. مثلا كما كتشوفوا كنحاول ندوب حتى داك سكر التمر كيدوب مع ديك الزبدة ومع البيض. اذا دابا غادي نقطعوا الفيديو. هنا غادي نزيد الملحه. زيدي واحد شويه، زيدي واحد شويه، زيدي واحد شوية الملح. الملحة ضرورية في كوك. زيديها تما واحد شوية مازال. نشوف، لا، نقصي نقصي نقصي، صافي. يلا دابا غتبداي تزيديني زلافه بزلافه ديال الفرينه، فرينه البلديه. وبطبيعة الحال هنا راه ملي غادي نبدا نزيد الفرينة غادي ندير واحد راس معلقه ديال البيكربونات، يعني هنا ما كنخدموش حنا دوك الخمائر الكيماويه. دابا غنشد الملحه، غنحاول اني نخدم الخليط باش تذوب الملحه. غتزيدي الزلافه الاولى ديال الفرينه، عاد غادي نديرو واحد راس معلقه ديال البيكربونات. اذا ها الزلافه الاولى، حطي الثانية en attendant على ما ندخل هاد الاولى بالتدريج. نشوف شحال غادي تهز ليا. زيدي لي الثانية، الثانية هكا. دابا غادي ديري ليا واحد راس معلقه اذا كما كتشوفوا هنا درنا بيكربونات وزدنا عليها شوية ديال الخل. ودابا غادي نبداو نجمعوا الخليط ديالنا كما كتشوفوا. نزيدو نص زلافه. اذا كما كتشوفوا دخلت الدقيق، وهذا هو القياس. غنجمع كاع داكشي اللي عندي هنايا في الجوانب كما كتشوفوا ديال القصريه. انا كنخليه بحال هكا، ما يكونش قاصح قد اللي كيكون بحال هكا راه كيجي كيذوب في الفم. هانتوما دابا غادي نقطعوا الشكلاط. الشكلاط مهم تكون نوعية جيدة، الكاكاو يكون فيه نسبه عالية. راه سبق ليا وريتكم الشكلاط اللي كنستعمل. غادي نقطعو ان شاء الله ونرجع معاكم، بقاو معنا. يلا رجعنا لكم من اول وجديد. الشكلاط كما كتشوفوا هرساتو بنتي، دقدقاتو مزيان. هانتوما غنحاول انني ندخلو مزيان، ودائما باش يجيكم كوكي زوين خصكم تاخذوا نوعية ممتازة، ونسبه الكاكاو تكون دائما فايته 70%، يعني 85%، 90%، نوعية كتكون مزيانه. هنا راه تقريبا راه جاية ال paquet اللي درنا هنايا، هذا درتو لولادي. انا ما درتش لهم الحلوة قبل من العيد، كنت عيانه شوية فما صوبتش لهم الحلوة، ودابا انا كندير لولادي الحلوة. وهاد كوكيز قلت والله تنشاركو معكم. كنت درت كوكيز بالخميره البلدية، اليوم الصراحة ما توفرش ليا الوقت باش غندير الخميره البلدية، ولكن ان شاء الله نوعدكم انني ندير لكم كوكيز بالخميره البلدية. سبق ليا درتو commande. وانتم كما كتشوفوا كنحاولوا ندخلو مزيان داك الشكلاط، وغادي نزربوا عليه قبل ما يطلق لينا في العجينة. هانتوما ديروهم كبار ديروهم صغار كما بغيتو ديروا ليهم. كندير لها بحال هكا، كنشكلوها بحال هكا. انا كنبقى غادا بحال هكا مستمرة الصراحة. كنت درت كما قلت لكم واحد الشكل بالخميره بلديه وبسطته مزيان، جا واعر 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 وجا خطير. هانتوما ها وحده، وعاد غنسالي وغادي نوريكم. غادي نزيد مازال الشكلاط. هانتوما كنحطو بحال هكا وكنستمروا حتى نساليو ان شاء الله، وهانتوما معانا. اذا وصلنا للنتيجة النهائيه، النتيجة النهائية ديال الكوكيز. بطبيعة الحال بنتي هي اللي قابلاته، هي اللي طيباته، انا غير حطيت اللمسة ديالي وبنتي هي اللي تكلفات بالفران ديالو. بطبيعة الحال مده الطهي دارت 15 دقيقه، 15 دقيقة دارت la chaleur tournante، يعني المروحه، خدمات المروحة لان دارت جوج لاطات، فدارت المروحة 15 دقيقه. طاب كيف ما كتشوفوا. المذاق رهيب جدا، المذاق رائع، واكيد غادي نفتحوا شي وحده مع بعضياتنا. كيف ما كتشوفوا هانتوما، شوفوا كيجي من برا مقرمش ومن الداخل كيجي كيدوب في الفم، كيدوب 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 في الفم والله العظيم. هانتوما شوفوا كيفاش جا. ذاقتو بنتي، صراحة رائع رائع جدا. وهذا هو الكوكيز اللي حضرناه. بطبيعة الحال حضرناه بلا سكر وحضرناه بدون دقيق ابيض، كذلك حاولنا نستعملوا كل المواد اللي فيه كلها مواد طبيعيه، مواد بلديه. ان شاء الله المرة الجاية غن partager معكم نفس الوصفة ولكن بالخميره البلديه. كنتمنى على ان هذا الفيديو يكون عجبكم ويكون رضا ديالكم. مرة مرة ما فيها باس نفرحوا وليداتنا، نفرحوا العائلة ديالنا هكا شكيل ديال الحلوى، حلويات صحيه، حلويات بمواد اللي هي صحيه، في بلاصة ما نعطيو لوليداتنا ياخذوا حلويات ديال الزنقة او ياخذوا حلويات اللي عامرة بالسكر بالدقيق الابيض. مرة مرة نحضروا لهم هاد التشكيلات في الدار. نهاية الفيديو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.